وأحاول عبثا لا ينفع فيعود الصوت يدق الرأس كطبل في حرب يقرع ارجع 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 وأحس دماغي يتقطع وألوف الأيام ورائي تصطف كجيش يتجمع أرتال تتلو أرتالا والذكرى تتحاشد معها فتحيل الأرتال جبالا يتحول صوت حوافرها لعويل قطع الأوصال ويردد بثبات وتحد قولته ارجع ارجع ينساب الدم بأوداجي وألملم كل بقايا الغضب الكامن في أدراجي وألملم أحرف كلمات قد مزقها الليل الداجي وأصيح بغضبة بركان في لحظة ثوران تدفع من جوفي كل غبار الشك وحمم النسيان عن شيء يدعى أوطاني عن جزار يشحذ نصلا ورؤوس تصطف بصمت تتعرق خوفا بل ذلا عن تاجر رق يتسلى بفحولة عبد تتدلى ويقطعها مهلا مهلا عن صرخة جارية عضت شفتاها وجعا أو وجلا تحت براثن وحش نهم قد فض بكارتها ثملا أتذكر أوطاني خجلا فتطير الصرخة من جوفي وتمزق جدران الخوف وأصيح بغضب أن يرجع وأحدث نفسي في حنق عما يجري في أوطاني وأحدث نفسي في حنق عن ما يجري في أوطاني أن يرجع عن كلب أصبح قاضيها عن ذئب يدعى راعيها خنزير يعلو من برها يخطب في الخلق ويفتيها ونعاج تصطف تباعا تعلن رغبتها بالموت تخنقني العبرة في صوتي في وطني ماذا في وطني يعلو إلا جزار يحمل شفرته فوق القتلى أو مسكين شنق بحبل من سقف المخفر يتدلى بالله عليك أتقول ارجع أتقول ارجع ما في العودة شيء مقنع فأنام ويصفو وجداني ويزيل الغصة من حلقي وسن يدخل للعينان والعتمة تنساب برفق والصمت الهادئ يخشاني يتردد صوت في أرجاء الله ارجع ارجع.